أنا نهار اللي الله بياخدني أعرف إني أنا أسعد شخص على وجه الكرة السماوية. هالقد؟ أمنيتي. هالقد؟ هالقد وأكتر، ما بتصدق قد إيه. وقتها هالشي الزائل أو الكذبة أو الشيء اللي عم نمرق، نحن جينا على الأرض مش كرمال بس ناكل، نعمل كم فعل ونوسخ ونفل وننام وكل يوم نرجع نعيد الروتين اللي عم بينعاد. يمكن شو جاي نعمل؟ جايين لسبب. شو هو؟ ما احنا، انا بالنسبة لي هيدا يمكن نظريتي، هيدي يمكن بالنسبة أكيد أكيد. لي. انت عملت شرط مع ربك قبل ما تنزل على الارض، بعتك ملاك قال لك ما ترجع هلاك، قال لك تذكر بس اللي بعتك. كيف راجعه؟ انا ملاك؟ طبعا يمكن انا بكفيني اكون ملايكة من ملايكته، يمكن فوق فوق، يمكن تحت، يمكن مش عم نحكي فوق يعني جنة، وبكتابي كاتبه انه يمكن تنزل.